جربت قبل كده تعملي الفشار بالكراميل؟ ايوه شكله مش ظريف قوي لكن طعمه حلو والله يا حبايبي قوي. جربيه مره بس لاولادي، حاجه حلوه كده سريعه وتغيير. انا بعمله لاولادي وبيعجبهم جدا، طعمه حلو وطريقته سهله وحاجه مغذيه كده عاملاها ببيتك، افضل ما تدي لاولادك كل شويه فلوس يشتروا حاجات فيها مواد حافظه تضرهم وتجيب لهم ديدان في بطنهم. يلا نبدا كده ونشوف احنا عملناه ازاي. بس فضلا منكم يا حبايبي حطوا له لايك الله يسعد قلوبكم. اول حاجه يا حبايبي هنحط كوبايه سكر على النار كده. طبعا يفضل تعملها في حله الومنيوم او اي حاجه الومنيوم يعني. حطينا كوبايه السكر هنسيبه على نار هاديه، مش هنيجي جنبه خالص ولا نقلبه لحد ما نلاقي السكر بدأ يحمر من الجوانب كده، ونشوف هنعمل بعد كده ايه. اول ما الاقيه بدأ يحمر كده قلب على طول. طبعا هو غمق مني لان نسيته، مش مشكله. اول ما تلاقي بس جوانب الحله كده احمرت على طول تقلبي. بس انا نسيت عنه يعني كالعاده بتاعتي، اللهم ذكرنا ما نسينا يا رب. دايما ادعي الدعاء ده عشان ربنا يبعد عنك النسيان، ربنا يكفيك شر النسيان يا رب. هقلبه كده لحد ما الاقي حبيبات السكر اختفت خالص. خلاص كده السكر اختفى بقى سايب خالص اهو. في الوقت ده تنزلي بمعلقه زبده او سمنه بلدي. انا طبعا ما عنديش زبده، احط سمنه بلدي. نقلب كده لحد السمنه ما تختلط بالسكر، وبعد كده ننزل بكوبا الا ربع ميه. يعني الكوبايه اللي انت عملت بقى السكر تعملي بقى الميه، كوبايه سكر يبقى كوبايه الا ربع ميه بنفس الكوبايه. بدأ يغلي مع بعض اهو. الخطوه اللي بعد كده نص كوب لبن تحط عليه معلقتين نشا. معلقتين نشا مش مليانين جامد يعني، معلقه اكل كبيره. وممكن تستبدلي الميه باللبن، يعني لو عندك لبن ممكن تحطي ميه بدل اللبن اللي انت حطيتها على السكر. الكوبايه الا ربع اللي احنا حطيناها على السكر. بسم الله الرحمن الرحيم. قلبها على طول، اقلب على طول بقى لحد القوام ما يتقل خالص، ايدك ما تطلعش منه خالص. ولو عمل معاكي كلاكيع سيبيه عادي خالص، وبعد كده ممكن لو عندك هاند بلندر تضربيه بيه او مضرب كهربائي. يبقى كوبايه اللبن هتاخد معاكي معلقتين نشا. بدأ يتقل خالص اهوت من غير ما يكلكع ولا يعمل اي مشاكل. لو النشا بتاعتك نظيفه ولقيتيه تقيل ممكن تزوديه شويه ميه او شويه لبن. طبعا النشا بتاعتي تقيله فازود شويه لبن كمان، لان النشا بتختلف عن بعضها. انا عايزاه خفيف. انت بقى لو عايزاه تقيل ممكن تسيبيه تقيل، بس انا عايزاه خفيف. لو مثلا هتحطيه على كيك ولا حاجه سيبيه تقيل، لكن انا هحطه على فشار، فالفشار بيحب الكراميل خفيف. شوفوا كده معاكم السمك بتاعه ان شاء الله بقى كريمي خالص اهو. طبعا الكاميرا وقفت وانا بصبه، شايفين ما شاء الله. هسيبه بقى يبرد على ما اعمل الفشار. بعد كده حطيت حله الومنيوم على النار اهي. والفشار برده حاولي تعمليه برده في الومنيوم عشان بيحب الحراره العاليه عشان يفشر معاكي بسرعه. وتحط زيت نظيف. طبعا هعمل كميه كبيره، ما تشوش في كميه الزيت لان لو حطيت زيت بسيط الفشار مش هيفشر معاكي كويس ويفضل بعد الحب كده في ارضيه الحله. والفشار غالي، الكيلو ب70 جنيه، كان وصل 90 بس الحمد لله نزل يعني بقى ب70. هسيب بقى الزيت لما يسخن ونحط الفشار. كده الزيت سخن خالص اهو. هنزل بالفشار بقى. اول ما يبدا يفشر تغطي عليه. شفتوا بقى يا حبايبي لما تحطي كميه زيت كويسه تلاقي الفشار يفشر معاكي بسرعه وما يفضلش منه حاجه خالص. اول ما تلاقي ما عادش غير حاجات بسيطه كده تطفي عليها على طول، ما تسيبيش النار لان لو سبتيها هتحرقه بسرعه معاكي. طبعا هسيب شويه احط عليهم ملح لان في ناس هنا عايزه فشار بالملح. رشش عليه شويه ملح كده بس وتقلبيه. اما بقى اللي انا عاملاه بالكراميل طبعا المفروض تسيبيه لما يبرد خالص علشان ما يهبطش الفشار. فانا بصراحه لقيته سخن مش هحطه، انا بحسبه برد. هسيبه لما يبرد وبعدين ارجع لكم تاني. بصوا يا حبايبي برد خالص اهو. تجيب الفشار بتاعك بقى كده تحط عليه كده بقى
والله طعمه ما شاء الله روعه. اعملي بس لاولادك يطلبوه منك يوميا. هو حاجه حلوه سريعه، وممكن تستبدلي الكراميل ده بشربات تقيل، بس اللي عايز يغير طبعا. انا بس عايز اغير شويه المفروض يبقى كده شويه بس برضه مني خالص. انا صغير عايزين نعمل كده وكده وكله بقى اجمل فشار بالطريقه دي. بجد طعمه رهيب والله. تعملوا كل واحد طبق كده ويلغوص فيه مع نفسه كده زي ما انا بلغوص مع نفسي كده من ساعتها، وادعوا له بقى. والله الفشار بالكراميل ده طعمه رهيب وسريع، مش هياخد وقت منك كتير. كنت عامله لنفسي طبق قد ايه مستعد والله باكل فيه. انا مكتره طبعا كراميل خالص لان بصراحه طعمه رهيب وعجبني. جربيه واوعدك كل ليله يقولوا لك اعملنا فشار يا ماما بالكراميل. ما تحبي تكافئيهم قولوا لهم هعمل لكم فشار بالكراميل. تحليه سريعه وموجوده في كل بيت وطعمها حلو وفيها كل حاجه حلوه، او حتى تغيير كده يعني تسهري كده انت واولادك وتحطوا لكل واحد طبق وتحط لها شويه كراميل وعيشوا بقى. تبقى لحظات حلوه كده لما تعملي لعيالك حاجه مختلفه كده. بس فضلا منكم الله يسعد قلوبكم، ما تستخسروش اللايك وحطوا له اللايك ويكتبوا له تعليق محفز كده يا حبايبي، عشان اللايكات والتعليقات بيرفعوا الفيديو معايا يا حبايبي.